فودز، كيفكم؟ شو الأخبار حبايبي؟ أنا اليوم كتير متحمس لأنه أكلة اليوم كتير بسيطة وكتير سهلة. اليوم رح نعمل شغلة اسمها بيناكوتا. طبعا الطيارة رح ترجع تاخذنا مرة تانية على وين؟ على إيطاليا. البيناكوتا هي كلمة معناها كريمة مطبوخة. بيناكوتا. هلا البيناكوتا يا إخوان في وصفات كتير موجودة على اليوتيوب بتقولكم حطوا نص بنص، نص حليب نص كريمة، مي مش عارف إيش. بيناكوتا كريمة مطبوخة. نقدر نقول إنه هي المهلبية تبعت إيطاليا، بس بصراحة ليفل كتير عالي. فخلينا نفوت على المطبخ ونحضرها سوا. يلا. هاي هي البيناكوتا. اسهل من هيك ما في، كتير سهله كتير بسيطه زي ما قلت لكم، وزي ما كان مكتوب بالفيديو يا جماعه بدكم تستنوا عليها شوي بالثلاجه
3 ل 4 ساعات قبل ما تكون جمدت. الجيلاتين المستخدم فيها يفضل انه يكون غير منكه او غير محلى، لانه وظيفه الجيلاتين انه يمسك البيناكوتا ويقويها، بدل ما نستخدم الميثودز الثانيه اللي النشا والطحين. لا، الجيلاتين كثير افضل، بخليها اخف. بتقدروا كمان تعملوها بطعمات كثير مختلفه، يعني ممكن تحطوا فيها فراوله، ممكن تحطوا فيها كرز، ممكن تحطوا فيها بلاك بيري، ممكن تحطوا فيها شوكولاته. كل هاي الشغلات بتعطيها طعمه مختلفه. طبعا الاشياء اللي عمالي بحكي عنها عناصر طبيعيه، يعني ما حدا يجيب منكهات مثلا فراوله او هذا، لا، جيبوا الفراوله نفسها وفرموها او اضربوها بالخلاط وحطوها بقلبها، رح تعطيكم elevation وتصعيد للطعم كثير زاكي. ما تنسونا من الشير ولايك والسبسكرايب. كنتوا مع فودز، بحبكم كثير. stay healthy.